السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. اللوحة بتاعتنا اهي، على فكرة لوحة عملاقة، ودي الألوان اللي احنا هنستعملها. كل الألوان دي طالعة من 4 ألوان: الأصفر والأحمر والأبيض والأزرق. دي ألوان السما اهي، تدريجاتها: لون فاتح، لون أغمق شوية، لون غامق خالص اللي هو البترولي ده، والأصفر اللي جنبه ده أصفر فاتح خالص بنطعم فيه برضه في السما، واللون الكشميري مهم جدا، والحمصي، والبن الفاتح، والموف. الموف ده اللي هنعمل بيه السحاب مع البترولي. ودي الالوان بتاعتنا لازم تكون متدربه وفي علب زي كده عشان ناخد ونحط على طول زي ما نشوف واحنا شغالين، بخلاف الوان الزيت، لان اللوحات اللي احنا بنعملها لوحات كبيره. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبدأ بهذا الدعاء المبارك: لا سهل يا ربنا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. المركب أهو، انتهى المركب على كده. ده يعني مجسم المركب في ثواني، وهيتحشي باللون الغامق الآخر، هيظهر بعد ما نحط السما وألوان السما وألوان المية حوالين المركب بتاعنا النهارده. السما فيها أجواء مختلفة. السما المرة دي مش زي السما بتاعت المرة اللي فاتت. السما في اللوحة اللي فاتت كانت قبل المغرب بساعة ونص تقريبا، إنما دي قبل المغرب بربع ساعة، يا دوبك لحقنا الشمس قبل ما تغطس. فهي بتاخد ألوان مختلفة، والحمار بالنسبة للآفاق في السماء بتكون يعني الألوان فيها حرارة أكتر شوية، وبتكون السماء من فوق مظللة بشكل يعني غامق شوية. المهم، خلينا مع بعض نشوف دمج الألوان. بدأت باللون الغامق أهو. طبعا ال3 ألوان اللي أنا بشتغل بيهم يعني شفناهم، بننزل بالدرجات شيئا فشيئا، والدمج بيكون زي ما احنا شايفين كده. والألوان السطرية بندمجها مع بعضها. طبعا اللوحة دي عملاقة، لوحة كبيرة برضو زي التانية. هما في الحقيقة رايحين في بيت واحد، ولهم براويز فيوتك اللي هو زي الجبسي كده، بس مادة الفيوتك يعني برواز أبيض كده بتتحط اللوحة دي فيه، وبتبدو رائعة بإذن الله. ولذلك هم واخدين يعني الألوان متقاربة إلى حد ما، لأنهم هيكونوا جنب بعض في بروازين. شفت؟ خدت اللون الغامق وبحط الفاتح اللي هو اللون الوسيط، وبدمج أول بأول، علشان تحت كده أحط الأفتح خالص وأبدأ أدمج اللوحة كلها تاني. وأنا سايب تدريج الدمج ومراحل الدمج كلها قدامنا أهو. طبعا كل مرة بدي وش، يعني الألوان بتشد شوية. ساعة ما الألوان تشد يعني بتبقى لازجة كده، ساعة ما تدمج الألوان بتديك تسييح ودمج رائع في الألوان وناعم جدا. كل مرة بنطلع بألواننا لحد النهاية، نحط اللون الفاتح ونطلع لحد النهاية فوق عشان ما يبقاش فيه أي تقطيعات. هكذا. وأداء الفاتح برضو في الأفق، بنزود الفاتح هنا. طبعا هتكون السماء من تحت مدخنة، فأنا بنشف الفرشة في الحتة اللي تحت دي علشان أدي في الأفق اللون الفاتح اللي هو اللبني الفاتح اللي احنا شفناه مع بعض في البداية. هكذا. والألوان بدأت تشد تلدع، ألوان بدأت تكون فيها اللزوجة، الدمج فيها بيكون رائع وناعم جدا. طبعا أنا شغال بألوان بلاستيك، ألوان أكريليك، ألوان مائية، بتكون سريعة في الجفاف شوية، ولذلك بندمج الألوان أول بأول.
شفت التدريج اللوني ده، وادى باللون اللي هو الكشميري، وبندي باللون الحمصي، وبندي الآفاق، وادى باللون الأصفر اللي احنا شفناه مع بعض برضه. بندمج في الوسط شوية، في إضاءة شوية واحنا طالعين. ودمج السما ده يعني سكة وقصة، والسحب اللي هتتعامل الآخر بعد ما ندمج السما دي قصة تانية. يعني أنا بفضل أدمج السما الأول بألوانها، وبعد كده نحط السحب بتاعتنا براحتنا، وخصوصا بعد إيه، بعد ما الألوان تشد. بنطلع بالحرارة وأضواء الشمس اللي هي تحت دي، وبنطلع بالضوء واحدة واحدة لفوق. فالألوان الحارة بتأثر على الألوان اللي فوق. ومن تحت باللون الموف، وعملنا التدخينة بتاعتنا ازاي عشان تدي درجات. الموف، وبعد كده الحمصي، وبعد كده الأصفر، وشعرة برتقالي اهي في الوسط عشان تديك الحرارة. وبنوزع يمين وشمال. مصدر الضوء هو البقرة اللي فيها الحرارة وفيها الحمار والبرتقالية، وبنوزع يمين وشمال وفوق، لأن الشمس هتكون تحت هنا بإذن الله. وبندمج الألوان لما جت تشد شوية، بدأنا ندمجها فبتدي النعومة اللي احنا شايفينها دي. أضواء لو سبت السماء على وضعها كده جميلة، ولو اديت سحابة خفيفة خالص في الوسط جميلة. ولكن المنظر اللي معانا فيه سحب كتير، هنشوفها مع بعض بإذن الله. نسيب السماء تشد شوية، علشان لما نيجي نعمل السحب الألوان ما تاكلش بعضها. نسيب السماء بنكمل عملية الدمج والتدريج اللوني قبل ما نسيب السماء. نسيب عنصر السماء ونشتغل في عنصر المية شوية، نتنقل بين عناصر الطبيعة. سيبنا السماء عشان تشد شوية، لأن لو عملنا عليها السحب على طول مش هنعرف نتحكم في ألواننا. الألوان بتبلع بعضها، ودرجات الألوان مش بتكون دقيقة زي ما احنا عايزين. المية بتاعتنا طبعا ضوء الشمس القريب منها مؤثر فيها، واخدة اللون اللي هو الحراري اللي هو البرتقالي مع الحمصي مع الموف. وكل ما هننزل لتحت كل ما هنغمج الألوان شوية، هندي ألوان مبدئية بالنسبة للمية، وندمج ألوانها ودرجاتها، والآخر ندي تأثيرات الايه واهتزازات المية على المسطح اللي احنا هنديه الأول، والألوان المبدئية. كل ما بنزل لتحت كل ما بغمج اللون شوية، وكل ما بروح ليم اليمين بعيد عن ضوء الشمس في الظل هناك بتاخد الألوان اللي هي الباردة، الرصاصيات والأزرقات بدرجتها. الناحية اليمنى باردة، الناحية اليسرى فيها ايه الحرارة، ومن تحت طبعا بعيد عن الإضاءة وبعيد عن الشمس فهتكون باردة برضو بالألوان الباردة. تحت المركب بتاعنا ده هيكون الظلال، بدأنا فيها هوت، واهتزازات المية في ساعة الغروب، وظلال السماء اللي هي غامجة فوق مع أضواء الشمس، بتعمل لقة كده في المية
شوف معايا الأقلاية دي بتتعمل ازاي، مرحلة مرحلة بشكل رائع. اللي انا بعمله ده هو يعني اساس المنظر الدمجي اللي انا بعمله ده، والمية بألوانها واهتزازاتها. هو ده المنظر بتاعنا النهارده. المركب ده سهل جدا، مجرد ما تملاه باللون الغامق، بني غامق او اسمر، خلاص انتهى. وبتحط تحته باللون الغامق برضو او الاسمر، انتهت قصته. وبرضو اللسان الارضي اللي في الجنب ده باللون الغامق خلاص. انا سايب تحت المركب الحته البقره اللي تحت المركب دي هتكون غامقه جدا، دي هتكون ظل قوي جدا. مش راضي احط فيه بالالوان الفاتحه دي عشان يفضل اللون قوي لما بحطه على ارض فاضيه، ارضيه لوحه فاضيه، بيفضل اللون قوي، بوفر معايا في الوقت يعني. هسيب الميه واروح لعنصر السحاب. السحاب وقصة السحاب، دايما السحاب ممتع، أنا عارف للرسامين، وبتكون المتابعة للسحاب أشد. شوف السحاب واحنا بننشئه واحدة واحدة ازاي. حطينا اللون الرصاصي اللي احنا كنا شايفينه في ألواننا في البداية، وبنوزع منه كل سحابة وكل قطعة سحابة لوحدها. طبعا اللون مش باين في الجزئية اللي فوق لأن هي أرضيتها غامقة أصلا، لكن لما بننزل تحت في الفاتح بيبان اللون معانا. شفت تدريجة السحابة واختيار اللون والألسنة اللي طالعة من كتلة السحابة الأصلية. كل كتلة طالع منها ألسنة كده. تابع معايا وشوف ازاي هندمج الإضاءة بتاعتها. إضاءة السحب دي طبعا الإضاءة دي من تحت، فكل السحاب هيكون مضيء من تحت، من الشمال ومن تحت. الظلال هيكون من فوق من اليمين. قطع السحابة اهو بننشئها في الأول. حط كتلة في الوسط، وأطراف السحابة بنبهتها ونضعف ألوانها شوية، ونطلع من الأطراف قطع أو أجزاء متباينة كده من كل كتلة. السحابة لو تأملت فيها واقتربت منها، السحابة الطبيعية هتلاقيها بالشكل ده، كتلة في الوسط وبتطلع من الأطراف بلون أفتح شوية، وبتلاقي ساعة ما بتطلع من الأطراف خالص بتطلع ألسنة منها كده وقطع متباينة منها. شفت الإضاءة؟ بدأنا ندي الإضاءة من تحت. طبعا الأجزاء السحب اللي فوق دي فوق بعيدة عن مصدر الإضاءة، فلسه حرارة الشمس ما جاتش عليها، بخلاف السحب القريبة واللي متعرضة للشمس في وش الشمس هتاخد باللون الكشميري، لون فيه حرارة شوية. تابع معايا وشوف واحدة واحدة. كل قطعة بندمجها لوحدها. ساعات كنت بتشوف السحاب على بعضها، إضاءة في الوسط وإضاءة من هنا وإضاءة من هنا، ما انتش واخد بالك ان دي قطعة اصلا. يعني احنا انشأناها من الاول قطعة ورا قطعة لو تلاحظ، وكل قطعة لها اضواءها وظلالها. يعني ممكن القطعة اللي في الوسط لها اضواءها وظلالها، فانت مفكر الاضواء محطوطة بشكل عشوائي، لكن لا، محطوط الاضاءة لكل قطعة لوحدها. وشفت خد بالك من سلسلة السحب اللي انا بدأتها برتوش خفيفة خالص باللون البترولي الغامق، وهبدأ أدمج في اللون الغامق ده باللون الموف الفاتح، وهدمج ألواني واحدة واحدة. وزي ما قلنا قطعة اهي، يعني الإضاءة جاية في نص الغامق اهوت. ليه؟ لأن دي قطعة غير القطعة اللي قدامها. هو ده الكلام اللي احنا بنتكلم فيه. كل قطعة لها أضواءها وظلالها لوحدها والألسنة بتاعتها.
ولكن لما بتشوف السحابة على بعضها بتشوف الأضواء في وسط الكتلة السحابة الكبيرة وفي أطرافها، وممكن ما تكونش واخد بالك اشمعنى الحتة دي فيها ضوء في الوسط كده، لأن الضوء ده بتاع قطعة لوحدها، قطعة ورا قطعة، وبندمج الألوان وبنطلع زي ما قلنا. بكرر الكلام تاني لأن ده كلام مهم جدا. قواعد كل كتلة بنطلع من أطرافها، واحنا طالعين لأطرافها كده بنخلي اللون أفتح وأهدى شوية، وساعة ما بنوصل للطرف خالص بنطلع منه بعض القطع المتباينة والمتناثرة حوالين السحابة، ولكن بلون أفتح شوية من لون الكتلة في الوسط. أنا طبعا ما حطيتش لسه الضوء الأعلى، ولكن بعمل دمج لوني واحدة واحدة هكذا، وباخد أطراف وألسنة من كل قطعة وأنا رايح. طبعا السحابة مايلة، يعني سحابة بعدية من المكان المرتفع ده، يعني قريبة منك جدا. كل ما بتنزل ليم الأفق تحت يعني معناها إن هي بتبعد. الخط البعدي بيكون مائل زي ما اتفقنا قبل كده. بنفتح أطراف السحابة أهو باللون الموف، ونخلي حجمها صغير كل ما بنبعد، لأن ده أمر طبيعي، كل ما العنصر بيبعد كل ما بيصغر. وباللون البترولي وباللون الموف الفاتح بندي أضواء وظلال السحابة. شفت والفرشة فيها لون الموف خفيف كده، بدي بعض الأجزاء في السحابة اللي فوق دي كأن يعني طالها حرارة على خفيف كده. أما السحب اللي أنا بعملها دي المتقطعة دي، مجموعة السحب اللي ورا بعضها دي، هنديلها أضواءها الآخر برضو في بعض الأماكن اللي معرضة للشمس بشكل مباشر. تابع معايا وشوف. طبعا مراحل السحاب من البداية للنهاية كي تكمل الفائدة إن شاء الله. نشوف الدمج من البداية للنهاية. طبعا دي سحابة أفقية بعيدة، خلينا اللون بتاعها ضعيف شوية لو تلاحظ. حطيناها مبدئيا اهوت، ولها بعض الأضواء برضو قبل ما نحط بؤرة الشمس ومكان الشمس وأشعة الشمس، عشان أشعة الشمس هتنتشر يعني مش عارف أقول لكم إيه. هتطلع على السحب دي، هتبدر أضواءها على السحب دي، هتبدر أضواءها يعني اللون البرتقالي واللي فيه الحمار والحرارة هتطلع على الأماكن القريبة جدا زي ما نشوف مع بعض بالمرة. والفرشة فيها اللون الكشميري اللي كنا شغالين بيه تحت. بندي بعض الأضواء للسحب للسحب اللي هي البعيدة دي اللي فوق دي. وطبعا بعد كده بإذن الله هنبدأ ندي الإضاءة اللي في الشمس اللي تحت دي، ونبدر الإضاءة في المنطقة، وهنزود اللي عايز يزيد، هنزود إضاءة الأجزاء اللي عايزة تزيد، الأجزاء اللي هي اللي في مواجهة الضوء يعني. هذا مكان الشمس اهو. بدأنا بلون برتقالي، ما بدأناش بالفتح خالص، بدأنا باللون الكشميري ده الأول اهو. ده غير البرتقالي، لو تلاحظ فرق واضح بين البرتقالي اللي تحت اللي احنا حطيناه في البداية واللون الكشميري. وبوزع بفرشة تانية اهو، وببدر زي ما قلنا ايه
أضواء الشمس على السحب اللي أنا عملتها دي، فهي فعلا بتبهتها كده، وأيضا بتأثر على مسطح المية اللي تحت الشمس، تحت مصدر الضوء مباشرة. طبعا هفتح واحدة واحدة. بدأنا ندخل بأضواءنا شيئا فشيئا. ده لون فاتح اهوت، والضوء متناثر هنا وهنا اهو. بعد ما دمجت الأبيض خلى اللون يعني أبيض، ولكن واخد من الألوان اللي تحته. وده أشعة الشمس اهي بتطلع واحدة واحدة على السحب يمين وشمال. بعض الأشعة نفدت كده من بين السحب وبعضها، فادتنا الإضاءة دي. نزود الإضاءة، بنصرخ بالضوء يعني واحدة واحدة زي ما احنا شايفين، مرحلة مرحلة، داخلين واحدة واحدة. وبندي، تلاحظ ان انا ضربت الأشعة دي باللون البرتقالي الأول، وبعد كده باجي في أصل كل شعاع. هي الأشعة مش واضحة جوي هنا في المنظر بتاعنا، ولكن بعض الأشعة نفدت من بين السحب. وبدأت السحب القريبة اللي هي مطلة على الشمس تاخد لسعات ضوئية برضه اهوت، وبيطولها بعض الأشعة. شفت الأشعة اللي رايحة اليمين دي هتوصل حرارتها لبعض الأجزاء برضه في اليمين، اللي هي ما فيش بينها وبين الشمس أي حاجز. وهنا برضه أطراف السحب البعيدة، لأن هي أبعد حاجة الشمس، مفيش أبعد من الشمس. كل السحب دي بعد الشمس اليمنة. هذا الشعاع اللي نفد اهو في اليمين عامل إضاءة أعلى باللون الكشميري اللي معانا. ونبدأ نوزع بسرعة، والفرشة مليانة. وبعد ما يعني الفرشة ما تخلص اللون منها، أبدأ أدرج الألوان. أول ما أضرب حتت كده في أطراف السحابة اللي هي العالية خالص أهو، وأنشف الفرشة. بعد ما أضرب أطراف السحابة العالية وأنشف الفرشة، وأبدأ أخد من اللون ده وأوزع عشان يديك التدريج اللوني للإضاءة. وكل ما الفرشة تفضى أطلع فوق خالص بقى الأماكن الحتت البعيدة اللي ما طلعهاش الضوء دي، أديلها أضواء خفيفة كده أهو، أضواء خفيفة كده. السحب القريبة طالها من الحب جانب أهو، خدت بعض الحرارة. السحب دي ساعة ما شراع المركب اتعمل عليها هتبدو رائعة، وهتبدو بعيدة بالفعل، وتبدأ تظهر درجات ألوانها دي. طبعا القريب كله باللون الغامق، اللون البني المحروق أو الأسمر. لسان اهوت اللي هو مرسى السفن، يكون في لسان في المية كده، الركاب بينزلوا السفينة من عليه باللون الغامق. طبعا الأشياء اللي بتكون بعكس الشمس بتبدو باللون الغامق هكذا، وإن كان فيها ملامح بتكون ضعيفة جدا في هذا الوقت، وقت الغروب. وزي ما ملينا الكتلة دي، المركب ده هيتملى باللون الغامق. معلش المركب اتملى، كان في حد ضرب عليا في التليفون ونسيت الكاميرا ما فتحتهاش في الجزئية بتاعت المركب، ولكن هي جزئية سهلة. يعني المركب متحددة أصلا زي ما حددناها في البداية، وبنحشيها بس باللون البني الغامق. ولكن الاهتزازات المهمة متصورة الحمد لله، وهنشوفها مع بعض واحنا بندي اللقلقة بتاعت المية من تحت. زي ما بندي الظلال
بتاعة الجزء الأرض اللي احنا شغالين فيها حاليا. نفس الكلام في المركب، هنعمل المركب بلون غامق والظلال بتاعته برضو بلون غامق. واهتزازات المية بندي ضربات عرضية هكذا وبنسيحها. لسه هندي اهتزازات تاني ونشوف مع بعض الاهتزازات دي بتتعمل ازاي. المركب اهوت الجزئية دي والله فعلا على فكرة ما استغرقتش 5 دقايق الجزئية دي، واحنا بندي اصل يا دوبك حشينا الوان وخلاص في المركب، ما فيش اي ملامح زي ما احنا شايفين. ولكن الملامح احنا لسه هنعملها مع بعض، الشراع الكبير والحبال بتاعة المركب وبعض الأضواء في المركب هنعملها متصورة بفضل الله. شفت اللون الغامق تحت المركب ظله واخد اللقلاقة بتاعته. لسه هنزود اللقالق دي واحدة واحدة، تابعوا معايا وشوفوا. طبعا الأضواء في الناحية اليمين أضواء باردة زي ما اتفقنا باللون اللبني واللون الرصاصي. الأضواء في الناحية الشمال هتكون واخدة باللون اللي فيه الحرارة، لون الكشميري، لون البرتقالي، زي ما هنشوف مع بعض إن شاء الله. الملامح اللي احنا بنحطها حاليا دي هي الأهم. وشوف الضربات الغامقة هنا في الشمال، حتى الغامق واخد اللون الحرارة. لو تلاحظ اللون الموف اهوت. مبدئيا بندي بفرشة وبفرشة تانية بنوزع بيها إن شاء الله. بندي الظلال اللي هي بتاعت اهتزازات الأمواج الخفيفة اللي هي بتديك اللقلقة. والجزئية الشمال زي ما قلنا هندي اللقلقة باللون اللي فيه الحرارة زي ما احنا شايفين اهو. ضربات ورا ضربات بشكل عرضي، وانت رايح ليم هناك مسلم لبعضه كده. كل ما بروح ليم الضوء بفتح اكتر وبدي لون فيه حرارة اكتر اهو، بضربات عرضية زي ما احنا شايفين كده مع بعض. وبعض الحرارة راح اليم هنا. ما هو المية مقسومة نصين، جزء في الحر وجزء في الظل. هتلاحظ وانا رايح ليم الجزء اللي فيه الظل ده هدي الاضواء بلون فيه الظل لون بارد لبني رصاصي فاتح. انما انا حاليا شغال في الجزء الحر، الوان حرارية، الوان فيها الحمار فيها البرتقالي. وبضرب زي ما ضربت بالغامق بضرب جسور بالفاتح علشان تديك الاهتزازات اللي احنا بنتكلم فيها. شفت الجزئية التانية دي اللي على يمينك، بدي اضواء باللون البارد ازاي. مهم جدا الكلام ده يا جماعة. ما هو الرسم هو ايه؟ ضوء وظل، ولكن اضواء مناسبة وظلال مناسبة. هنا الاضواء مناسبة لليد اليمين ده، يعني في الظل في الوان باردة، الاضواء باردة برضو، والظلال برضو بالالوان الباردة. الجزء الشمال حتى الظلال كانت بالالوان الحرارية، وكذلك الاضواء. وهو الرسم دايما بقول خطوط وضوء وظل. عملنا الخطوط وحشينا الخطوط بايه؟ الوان. الالوان دي عبارة عن ايه؟ ضوء وظل فاتح وغامق، وكل عنصر بألوانه المناسبة. الأخضر بالأخضر والأزرق بالأزرق كده يعني. وأدي الاهتزازات بنحاول نخلصها. بعض الملامح السماء اللي فوق دي باينة في بعض الأماكن، حتى في الأجزاء اللي فيها حرارة أهو. المية وهي بتهتز كده بتشف أو بتعكس بعض الأضواء اللي فوق نفسها اللي في السماء. خلصنا اللقلقة بتاعت المية والاهتزازات علشان بعد كده نروح نكمل ملامح المركب ونعمل عمود الشراع الكبير ده.
شفت الشراع؟ بدأنا نعمل الشراع اهو. ندي العود او العمود الكبير بتاع الشراع اهو، ومن تحت علشان هنشد عليه الحبال اللي بتشد عليها الايه القماش. ولكن المركب دي راكنة شوية، احنا رامين الهلب مريحين شوية. لما نيجي نسافر هنفرد الشراع بتاعنا ان شاء الله بالخشبة كده. ومسكت على طرف اللوحة ونزلت واحدة واحدة كده عشان تديك استقامة، الاستقامة اللي انت شايفها دي اهو. ساند بالحتة الخشبة دي على طرف اللوحة. طرف اللوحة طبعا مستقيم. وادي الحبال بتاعتنا. شوف ضي السما وتدريج السما من قريب عاملة ازاي، وادي الخطوط بتقطع تدريجات السما اللي احنا عملناها، ونازلة واحدة واحدة الحبال بتاعتنا. والحبال الرفيعة دي عشان تشدها بالسمك ده والرفع ده لازم الفرشة الصغيرة اللي هي شعرها طويل دي. فكرة هي دي الفرشة اللي كان شعرها متني معايا، ولكن الحمد لله في ريت الفرشة كان في طريقة كده عرفتها من أحد الفنانين نفرد بها شعر الفرشة. اللي يعرف الطريقة دي في ثواني يعني فردتها بسرعة جدا، في غضون دقيقة كانت فردت الفرشة وانفرد شعرها ورجعت زي الأول وأحسن زي ما كانت جديدة وأنا شغال بها حاليا. اللي يعرف الطريقة دي يكتب لي في التعليقات. وعلى العموم أنا في الفيديو الجاي هقول لكم أنا فردت الشعر الفرشة دي إزاي. هقول لكم إن شاء الله في الفيديو القادم، ما تخافوش يعني، مش هبخل عليكم بالمعلومة بإذن الله، ولكن من باب التشويق يعني كده والتفاعل معانا. هي فكرة بسيطة خالص وسهلة إن شاء الله نصلح بها أي فرشة شعرها انتنى معانا وعلق على تانية معينة بالفكرة دي. ولا هقول لكم الفيديو ده أنا بحط الفرشة في مية سخنة بس ممكن ما نلتقيش الفيديو القادم، فالمعلومة تكون راحت ليه. بحط الفرشة في مية سخنة فبتتفرد في الحال. مية سخنة، اغلي مية سخنة وحط الفرشة فيها بيتفرد شعرها في الحال وبتصبح كالجديدة بإذن الله. وفي الختام بفكركم بالإعجاب دعما لنا ولهذا الجهد، وكي ينتشر الخير على أيديكم. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وعلى أمل اللقاء بكم إن شاء الله وفيديو جديد ومعلومات جديدة وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.